الرياضي بطل لبنان بينافس مرة جديدة على بطولة آسيا، بطولة أندية آسيا بالصين بالدور النصف نهائي، مواجهة قوية بين الرياضي وبتروشيمي الإيراني. هل رح يكرر الرياضي فوز ال 2011 بال 2017؟ الجمعة 4:45 المساء على LBCI وال LDC.